هاد الفيديو خصيصا للناس اللي عندها bac BEM ولا soutenance في دارهم. واش رايكم تحطوا لهم des mini cakes في عوض ما تحطوا واحد كبير؟ حاجة originale شابه وزيد بزاف بنان. باش نحضروهم حاجة بزاف سهلة، راح نضرب البيض، la vanille، رشه الملح والسكر، وغير يبدا يطلع راح نزيد عليه la margarine اللي تكون طرية، نزيد الفرينة، الخميره، ونكمل بالكريمه. نقسم l'appareil ديالي على زوج، نص تاع ال vanille يكون كتر من شوكو اللي يكون زدت له مغرف كبيرة تاع la pâte à tartiner التاج. استعملت هاد les moules تاع سنيكرز اللي كنت دهنتهم بالزبده وبديت نعمر فيهم طبقه بطبقه، vanille choco vanille choco. طيبتهم على 170 درجه مده 30 دقيقة. دركا نوجدوا ال glaçage، ورحت ذوبت التاج البيضاء والسوداء، زدت لهم الزيت باش نتحصل على طبقه تكون رقيقه وتقرمش en même temps. Les mini cakes ديالي طابو، دوكا نروح نجوز نكلاسيهم ونزينهم. كاين اللي كلاسيتهم غير chocolat noir، كاين اللي كلاسيتهم chocolat blanc، ودرت لهم تانيت des zigzags كيما راكو تشوفوا. الكيك هذا يجي هايل بزاف بنين، وزيد كي درتهم des mini شحال كيوتين يحمروا الوجه. ما تقسموه ما تفتتوا ما والو، اللي يرفد حبه تاكدوا راح يزيد الزوجة من قوة اللي بنين. ولا يقول لكم اعطوني الوصفة. الى وصفه اخرى ان شاء الله، سلام.